والسائلين لعلهم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات أولئك هم الصالحين ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات اولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه اما الذين تبيض وجوههم فكفرتم بعد ذلك فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاما الذين ابيضت وجوههم برحمه الله هم فيها خالدون تلك ايات الله نتلوها عليكم بالحق والله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الارض وان الله ترجع الامور كلهم كامه مخلصه لله تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو امن اهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون اكثرهم الفاسقون لن يضروكم الا اذى ويقاتلوكم ويملكون اكثركم لا ينصرون ضربت عليهم الذله اينما تخرجوا الا بحبل من الله وحبل من الناس باءوا بغضب تعالى او بغضب من الله ذلك بانهم كانوا يكفرون بايات الله ويقتلون الانبياء بغير الحق ذلك بعثوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من اهل الكتاب امه قائمه يتلون ايات الله اناء الليل وهم يستغفرون بالله واليوم الاخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات أولئك من الصالحين فما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين الذين كفروا لا تطيع عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سرب صبر حقا من الناس وما ظلمهم الله ولكن كانوا يعصون بالدنيا والذين آمنوا لا تشركوا بذلك يدركون أنهم فقد ودوا عليكم فسلط الله من أفواههم وما تخفي صدورهم اكبر قد بينا الايات لعلهم كنتم تعقلون ها انتم اولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله واذا لقوكم قالوا امنا واذا قالوا عرضوا عليكم الانامل من الغيظ والموت بغضب من الله عليكم بذات الصدور ان تصبكم حسنه تسؤكم وان تصبروا حسنه تسؤهم وان تصبكم سيئه يفرحوا بها ويذكروا وتتقوا